بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، ثم أما بعد. فرع المنظمة العالمية لخريجي الأزهر بدولة باكستان الشقيقة بقيادة رئيسه فضيلة الأخ العزيز الشيخ عزير، أحييكم في هذه المناسبة الطيبة المباركة، وهي ذكرى ميلاد الحبيب صلى الله عليه وسلم الذي جاء والناس فوضى لا تلم بهم إلا على صنم قد هام في صنم. مجرد الفرح بميلاده من عمه أبي لهب خفف عنه العذاب كل يوم اثنين. فقال أهل السير الصالح الدمشقي وغيره من وقت أن نشأت الاحتفالات بالمولد النبوي الشريف منذ القرن السابع الهجري في أوله، قال الصالح الدمشقي بعدما أورد الحديث أن أبا لهب يخفف عنه العذاب كل يوم اثنين لفرحه بمولد النبي صلى الله عليه وسلم، فقال متمثلا قول الشاعر: إذا كان هذا كافرا جاء ذمه وتبت يداه في الجحيم مخلدا، أتى أنه في يوم الاثنين دائما يخفف عنه للسرور بأحمد، فما الظن بالعبد الذي عاش عمره بأحمد مسرورا ومات موحدا. إن النبي صلى الله عليه وسلم نفرح بذكرى ميلاده تنفيذا لقول الحق عز وعلا في الكتاب العزيز: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. ويسرني باسم المنظمة العالمية لخريجي الأزهر بقيادة إمامها الأكبر فضيلة الأستاذ الدكتور أحمد محمد الطيب أن أهنئ الشعب الباكستاني الشقيق بذكرى ميلاد الحبيب صلى الله عليه وسلم، وأن أهنئ فرع المنظمة العالمية بدولة باكستان الشقيقة بقيادة رئيسها الشيخ عزير على هذه الأيام الطيبة المباركة، سائلا الله تبارك وتعالى أن يزيد في مجهوداتكم في نشر الفكر الوسطي المعتدل الذي يقوم على نشره الأزهر الشريف. وكل عام أنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.